بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وأصحابه الأكرمين الشرفاء والتابعين ومن سار على هديهم إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. أما بعد، من بديهي القول أن الشعر العربي هو ديوان العرب، بمعنى أنه سجل حافل بناقل إلينا كل ما كان يعتور الحياة العربية من عادات وأعراف وأحوال وأيام وحروب ومناقب يذكر بها الخيرون ومثالب يشان بها الطالحون. وكذلك علماء الأدب الباحثون معروف عندكم أنهم قسموا العصور الأدبية إلى أقسام 6. ابتدأوها بعصر ما قبل الإسلام أو العصر الجاهلي كما يسمى في بعض الأحيان، ويسلسلونها إلى العصر الحديث الذي نحن الآن امتداد له، العصر الحديث 6 أعصر. ولأن الأدب العربي عامة شعره ونثره يعد الأساس لما بعده من علوم أدبية، وأنه مادة للعلوم الأخرى كالنحو والصرف وغيرها، فإنه أردنا اليوم أن نتحدث عن قسم من أو جانب من جوانب هذا الشعر الذي هو شعر ما قبل الإسلام، ويسمى أحيانا بالشعر الجاهلي نسبة إلى الجاهلية، بغض النظر عن معنى الجهل، لأنهم يقصدون بها غير ما يظهر إلى الذهن رأسا. اليوم خصوصا نتحدث عن هذا الجانب الذي هو عنوان الجلسة، البناء الفني لقصيدة الشعر ما قبل الإسلام. ومعلوم أن البناء هو أن تضع أحجارا بعضها على بعض ومن خلال شيد أو جص وغيره فتبني. المقصود في هذا الصدد البناء ينبغي لنا أن ننظر إليه من ناحيتين في خاصة القصيدة العربية الجاهلية. ننظر إلى نظرة أولا بناء خارجي، والثاني البناء الداخلي. والمقصود بالبناء الخارجي هو هيكلة القصيدة لدى شعراء ما قبل الإسلام. فإن شعراء ما قبل الإسلام لديهم طريقة في وصولهم إلى الغرض الأساس من النص الذي يؤلفونه، فربما كان موضوعهم غزليا، وربما كان موضوعهم في الفخر، وربما في الوصف، وربما في الحماسة، وربما رثاء وغير ذلك، لكنهم لا يدخلون إلى الغرض الأساس في النص إلا من خلال مقدمات، وهذه المقدمات يهيئون بها أسماع المتلقين والسامعين، ويحفزون بها مشاعرهم لكي تنتبه إلى الفحوى الأساسية من قصيدتهم وغرضهم الأساس. وأقسام البناء الخارجي أو الهيكل الخارجي الذي هو الجزء الأول من موضوع المحاضرة، يكون هذا البناء معتمدا على مقدمة ولها أنواع. وهناك ما يسمى الرحلة، وهو وصف الناقة، أو ما بعد المقدمات
التي سنتحدث عنها، ثم من بعدها يأتون إلى الغرض الأساس. كل هذا تهيئة لوصولهم إلى الغرض، وسنذكر أسبابا أخرى أدت إلى هذا المسلك، على أنه ينبغي أن نعرف أن هذا النظام سمة عامة في قصيد ما قبل الإسلام، وليس نظاما يجب وجوده في كل القصائد، بل إن كثيرا من القصائد ليس فيها هذا نظام التقدمة الطللية ولا الغزلية ولا الرحلة. أحيانا تجد النص رأسا دخل إلى الغرض بلا مقدمات، لكن السمة العامة في البناء الفني لقصائد ما قبل الإسلام هو وجود هذه الأشياء التي تسبق الغرض. نأتي إلى أول شيء في البناء الخارجي وهو المقدمة. الشاعر الجاهلي يبدأ قصيدته بالمقدمة، وقد تكون هذه المقدمة غزلية أو طللية أو خمرية، وقد تكون غزلية طللية، وقد تكون خمرية غزلية، بحسب ما يرتئيه هو ويراه أصلح في نصه. فالمقدمة الطللية يقصد بها أن يأتي الشاعر في أول نصه ذاكرا أطلال أهله أو أطلال محبوبه، فيذكر ما في هذه الأطلال، بمعنى إلى ديار أهله، فيذكر ما فيها من بقايا ما تزال ظاهرة لعينه، هو يعرفها لأنه كان يعيش في هذه الأطلال. فهذه مقدمة طللية يدخل بها إلى تهييج لواعج المستمع لكي يثير انتباهه. فنأتي على مثال على القصيدة الطللية، مثلا قول النابغة: يا دار ميتة بالعلياء فالسند، أقوت وطال عليها سالف الأبد. أكو رواية، يعني أكو اختلاف بالروايات، أقوت وطال عليها سالف الأمد، وقفت فيها أصيلانا أسائلها عيت جوابا وما بالربع من أحد. لم يلقى أحدا إلا الأوارية، هنا لم يلقى أحدا، فماذا وجد إلا الأوارية لأيا ما أبينها. الأوارية يعني مرابط الأعواد التي يربط عليها الدابة، بقي منها شيء. إلا الأوارية لأيا ما أبينها، بصعوبة تبينتها. والنؤي كالحوض بالمظلومة الجلد، يعني تعرفون أن العرب عندما تبني الخيمة يجعلون أمامها نؤيا يحجز الماء أن يأتي إلى، يعني ماء المطر من يجي حتى ما يجي من ينزل لا يأتي إلى الخيمة. والنؤية كالحوض في المظلومة الجلد. إذا أردتم أن أفسر لكن أخاف أن يطول المقام. ردت عليه أقاصيه ولبده ضرب الوليدة بالمسحاد في الثأد، خلت سبيل أتي كان يحبسه ورفعته إلى السجفين فالنضد. هذا مثال على المقدمة الطللية. هنا يذكر الأشياء الموجودة التي وجدها وذكرته بداره وأيامه في تلك الدار، وأيام خلانه وأترابه وأصحابه. أو يعمد إلى القصيدة المقدمة الغزلية، وهذا مشهور ومعروف، كما في مقدمة قفا نبكي من ذكرى. هنا ذكر للطلل مع الغزل، طلل مع الغزل. وكذلك في الخمرية مثل خمرية بداية الخمر عمرو وبن كلثوم. وضربت لكم مثال على المقدمة الغزلية، قول علقمة الفحل، وهو يمدح الغرض إذن هو المدح، لكن قدمها بمقدمة غزلية. يقول مدح بها الحارث بن أبي شمر الغساني، يقول: طحى بك قلب في الحسان طروب بعيد الشباب عصر حان،
مشيب يكلفني ليلى وقد شط وليها وعادت عواد بيننا وخطوب منعمة لا يستطاع كلامها على بابها من أن تزار رقيب إذا غاب عنها البعل لم تفش سره وترضى إياب البعل حين يؤوب، يعني أنها حرة لا تخونه. فلا تعدلي بيني وبين مغمر أحمق سقتك روايا المزن حيث تصب يدعو لها. فهذا ثم بعدين يدخل إلى ثم نأتي إلى قضية الناقة ووصف الناقة. وقلنا قد تكون مقدمة خمرية كما في ألا هبي بصحنك فاصبحينا ولا تبقي خمور الأندرينا مشعشعة كأن الحص فيها إذا ما الماء خالطها سخينا وكأسا قد شربت ببعلبك وأخرى في دمشق وقاصرينا صبنت الكأس عنا أم عمرو وكان الكأس مجراها اليمينا وما شر الثلاثة أم عمرو بصاحبك الذي لا تصبحين. ثم يأتي إليك يتغزل بهذه ترك إذا دخلت على خلاء وقد أمنت عيون الكاشحين ذراعي عيطل أدماء بكر هجان اللون لم تقرأ جنينا وثديا مثل حق العاج رخصا حصانا عن أكف اللامسين وغير هذا. إذن معظم الشعراء الجاهليين يبتدئون قصيدتهم بالمقدمة الطللية أو الغزلية أو الخمرية أو يمازج بين كل فن وآخر داخل القصيدة. ثم هذا نتحدث عن البناء الخارجي، الهيكل الخارجي للقصيدة. ثم يأتون إلى وصف يسمى وصف الرحلة التي عاناها الشاعر للوصول مثلا إلى ممدوحه أو للوصول إلى الغرض القصيدة الأساس. يعني هذا يظهر خصوصا في المديح وليس مقتصرا على المديح، لكنه سمة بارزة في المديح. فعندما يأتي الشاعر لكي بعد أن ينهي المقدمة الغزلية أو بمختلف أنواعها يأتي إلى وصف الناقة التي كان هو عليها وكان يسوقها حتى يصل إلى ممدوحه أو إلى غرضه الأساسي. فمثلا يعني هذه في قصيدة النابغة الظبيان يقول خلت سبيل أتين بعد مجى كان يحبسه ورفعته إلى السجفين فالنضدي أمست خلاء وأمسى أهلها ارتحلوا أفنى عليها الذي أفنى على لبدي فدع ذا فخلي ذا فقد شلون بالله. يعني يقول مثلا يترك هذا ويأتي إلى وصف النقاء فيقول فخلي عنك إذا تتذكر الأستاذ وانمي القتود على عيرانة أجدي. هنا يعني اترك هذا الحديث مع الديار الذي لا طائل من الحديث معه لأنه فقط يهيج الأحزان ولا يعيد بعيدا. وانمي القتود وارفع قتود الرحل على عيرانة أجدي على ناقة تشبه بالوحش بحمار الوحش من قوتها. وانمي القتود على عيرانة أجدي تتصف بالقوة مقذوفة بدخيس النحض بازلها له صريف كصرف القعو بالمسد. يعني يقول لك بدأ يصف الناقة اترك هذا وانمي القتود ارفع الرحل وضعه على ناقة لها هذه الأوصاف تشبه بقوتها بالبقر بالحمير بحمار الوحش وأنها بازل أي سنها ظاهر ويظهر السن وتسمى الناقة أو البعير بازلا إذا كان في سن التاسع. وهذا السن له صريف كصريف الباب صوت الباب يشبه ماذا؟ يشبه صريف الحبل إذا جر وأحدثت البكرة التي عليها الحبل صوتا. هذا ماذا يقصد به؟
يقول أنها لها صريف في أسنانها دلالة على نشاطها، دلالة على نشاطها. نعم. تصرف يعني. إيه بس ماذا يدل هذا؟ يدل على أنها نشطة، مقذوفة بدخيس النحظ بازلها، أنها قوية كثيرة اللحم إلى آخره. ويستمر بوصف الناقة إلى أن يقول فتلك تبلغني النعمان إن له فضلا على الناس في الأقصى وفي البعد. لماذا أتى إلى ذكر الناقة وهذه الأشياء ثم قبل هذا يصف هذه الناقة بأنها تشبه أيضا بالقوة من وحش وجرة موشي أكارعه طاوي المصير كسيف الصيقل الفردي. هذا الحمار أيضا مو حمار وحش، هنا يوصف غير وصف، وهو كالبقر الوحشي الذي أتاه كلبان ليصيدانه، يظل يعجم أعلى الروق، يعجم القرن مالته كأنه من الألم، وكيف أنه شكل فريسة يعني قاوم هذين الكلبين إلى كل هذا وصف أن هذه الناقة لها قوة هذا البقر الوحشي وحمار وحشي. ثم بعدين يقول فتلك تبلغني النعمان إن له فضلا على الناس في الأقصى وفي البعد. ثم يبدأ بالغرض الأساس وهو المديح. بينما في قصيدة عمرو بن الكلثوم بعد أن ذكر الخمر وبعد أن يصل إلى الغرض الأساس وهو الفخر بنفسه وبقبيلته، أبا هند فلا تعجل علينا وأنظرنا نخبرك اليقينا بأن، إلى القصيدة التي كانت نشيدا عند بني تغلب، حتى وصفه من أحد الشعراء يعيب عليهم اعتدادهم بهذه القصيدة وأنهم ليس لهم إلا هذه القصيدة، فقال عنهم ألهى بني تغلب عن كل مكرمة قصيدة قالها عمرو بن كلثوم. فهذه بالنسبة للمقدمة وللرحلة للناقة. وقد يقال هنا أين ستكون الرحلة والناقة في موضوع غير المديح؟ ما الغاية؟ يعني مثال، عندك امرؤ القيس في قصيدة يهجو أو يتحدى بها رجلا اسمه سبيع بن عوف بن مالك. يبدأها كما قلنا: لمن الديار غشيتها بسحامي، سحام موضع هذا، وهذه التي ستذكر في البيتين الأوليين مواضع لها أسماء. لمن الديار غشيتها بسحامي فعمايتين فهضب ذي أقدامي فصف الأطيط، هذه كلها أماكن، فصف الأطيط فصاحتين فغاضر تمشي النعاج بها مع الآرام دار لهند والرباب وفرتنا اسم مريع وبليس قبل حوادث الأيام عوجا على الطلل المحيل لأننا نبكي الديار كما بكى ابن خذام. يقال أن أول من يعني هذا شاعر نقول الشعر كما كان يقوله ابن خذام: فظللت في دمن الديار كأنني نشوان باكره صبوح مدامي، كأن مفهوم البيت. يصف الآن هذا الآن الخمرة: أنف كلون دم الغزال معتق لم تفتح بعد جديدة من خمر عانة أو كروم شبام عانة، هاي عانة، وكأن شاربها أصاب لسانه موم يخالط جسمه بسقام ومجدة. الآن الناقة، ما الداعي إلى ذكر الناقة هنا والرحلة؟ ومجدة نسعتها أي زجرتها فأسرعت فتكمشت تمشي مسرعة وتسير بقوة، ومشيها رتك النعامة في طريق حامي، مشي النعامة حين تسلم في طريق حار تخدي على العلات رغم أنها متعبة وفيها علل
تخدي على العلات، سام رأسها، روعاء ذكية، منسمها رثيم دامي. إذن هنا لماذا يذكر الناقة؟ هنا سيقول بعد بيت يقول: جالت لتصرعني فقلت لها اقصري إني امرؤ صرعي عليك حرام. حرام. زين. ألا تجد أنه عندما ذكر الناقة وأنه قال لها، وأنه قال تريد أن تصرعني فقلت لها إن صرعي عليك حرامي، يعني حرام. طبعا هنا أظن أكو إقواء في البيت. إيه. ألا تظن أنه هنا كما أن هذه الناقة بهذه القوة لم تنل منه شيئا، سيقول هو لمن يتحدى أن صرعي من قبلك حرام كحرمة صرع الناقة لي بهذه المفاوز. ثم يقول: أبلغ سبيعا أبلغ سبيعا إذا إن عرضت رسالة ما، يعني يقول السبيع: إني كهمك إن عشوت أمامي، اللي عندك عندي، إذا تريد تقتلني أنا لا أقتلك. لكن والله التكملة لو ما حاجة، يعني قل له أنا هذه الأشياء. إذن هنا كان وصف الناقة لغاية أنه يتحداه، وأن الناقة حينما كانت لها هذه القوة وجرت به، وأنه أرادت أن تصرعه فلم تصرعه ووصل إليها، سيكون هذا أيضا عندك فشل في أن تريد أن ترديني. إذن هذا البناء العام للقصيدة، الهيكل الخارجي للقصيدة، ثم يأتي إلى الغرض. ولهذا السلوك عند الشعراء ما يستدعيه عند هؤلاء الشعراء، يعني هناك لا يفعلونه اعتباطا. فأولا إن الشاعر قد يلتزم بالطريقة السائدة في عصره. يعني الآن إذا أردت أن تأتي بأوصاف الناقة لا أحد يستسيغ، لأن الطريقة التي ينظم عليها الناس الآن لا تحبذ هذه الطريقة. إذن الشاعر قد يكون منساقا مع الأسلوب العام للقصيد الذي شاع في عصر الجاهلية، وأيضا فيه مقدرة على إبداء الشاعر قوته الإبداعية وتحكمه بالألفاظ وإبداء المعاني. فهذه المسافة بين الغرض والمقدمة والرحلة فيها قدرة لدى الشاعر على إبداء مهاراته. وإن الشاعر حينما يقول الشعر إنه يريد أن يسمع وأن يعجب به غيره، يعجب به وبشعره. فهناك دواعي أخرى غير هذه. آخرا يأتي إلى الغرض الذي هو قد يكون مدحا، وقد يكون هجاء، وقد يكون رثاء، وقد يكون حماسة. وذكرنا الغرض مثلا عند عمرو قلنا الفخر به وبقبيلته. في قصيدة زهير بن أبي سلمى المعلقة يبتدئ بالمقدمة الطللية، ثم يذكر رحلة غيره، الضعون اللواتي سرن في هذا سرن ووصفهن، ثم يأتي إلى الغرض الأساس فيقول: سعى ساعي، وهو المدح ثم الحكمة. سعى ساعي يا غيظ بن مرة بعدما، يعني أمن أم أوفى دمنة لم تكلمي بحومانة الدراج فالمتثلم بها، ودار لها بالرقمتين كأنها مراجع وشم في نواشر معصم، بها العين والآرام يمشين خلفة وأطلاؤها ينهضن من كل مجتمع، وقفت بها من بعد 20 حجة فلأيا عرفت الدار بعد توهمي. وماذا عرف أثافية سفعا، أحجار مال القدور اللي كان يطبخ عليها، أثافية سفعا، أحجار سود، سفعا في معرس مرجل ونؤي حوض يعني هذا
الحاجة كجزم الحوض لم يتثلم، فلما عرفت الدار قلت لربعها ألا انعم صباحا أيها الدار واسلمي. ثم يأتي تبصر خليلي هل ترى من ضعائن تحملن بالعلياء من فوق جرثم، علون بأنماط وعتاق وكلة وراد حواشيها مشاهكها الدم. يوصف هذه الظهور وشلون صعدت جعلنا القنان مو القنان هاي، جعلنا القنان عن يمين وحزنه إلى آخره. ثم يأتي إلى الغرض الأساس وهو أن يمدح هرم بن سنان والحارث بن عوف اللذين دفع الأموال إلى المقتتلين كي يوقفوا الحرب. سعى ساعيا غيظ بن مرة بعدما تبزل ما بين العشيرة بالدم، تداركتما عبسا وذبيان بعدما تفانوا ودقوا بينهم عطر منشمي وقد قلتما، فأقسمت بالبيت الذي طاف حوله رجال بنوه من قريش وجرهم يمينا لنعم السيدان وجدتما على كل. ثم يأتي إلى الحكمة آخر شيء، ومن هاب أسباب المنايا ينل له ومن ولو نال أسباب السماء بسلم. هذا هو يعني معظم القصائد أو سمة غالبة في القصيد الجاهلي أن يكون بهذا النظام، وهذا لا يعني أنه يجب أن تجد هذا النظام في قصائد أخرى. هنا قصائد رأسا يدخل إلى الغرض، منها مثلا هاي القصيدة المشهورة وإنما أولادنا أكبادنا تمشي على الأرض لو هبت الريح على بعضهم ما غمضت عيني على بعض. هاي قبل يدخل. أو بقصيدة أحيانا قصيدة رأسا على الغزل، لكن يعني المقصود أن هذا النظام سمة موجودة لكنها ليست واجبة الوجود. ثم نأتي إلى القسم الآخر حتى لا أطيل عليكم، إلى البناء الفني، وهو والمقصود به البناء الداخلي للقصيدة. القصيدة الجاهلية ذات طابع خاص. أولا أن ألفاظها في الأغلب خالية من الكلمات الأعجمية، لا يعني أنها ليس موجود فيها، لكن في الأغلب ألفاظها عربية خالصة أو فيها أعجمية استعملها العرب. ولهذا وسبب هذا أنهم كانوا محجوزين في هذه الجزيرة شبه الجزيرة العربية، وقلما يختلطون مع غيرهم من الأمم، وإن اختلطوا فبسبب الحاجات إما تجارية أو وفدية أو فألفاظهم لم تكن إلا عربية. ثانيا هذه القصائد فيها من التشبيه الكثير، عمدوا إلى التشبيه الذي هو يسمى تشبيها حسيا، يعني يعقد صورة وجه شبه بين شيئين ثم يبرزه من خلال بيت شعري. هذه الأوصاف حسية وقد تكون عفوية بطريقة عفوية، لكنهم أبدعوا في هذا الوصف واستخدموا الاستطراد في الكلام، يعني يطيلون أشعارهم وإن طال. وكان أحيانا الغرض يكون مجرد 9 أبيات والقصيدة يجوز هي كلها 50. فعندهم استطراد، وعندهم قلنا من التشبيهات التي صورت بيئتهم، فهم يذكرون الآرام ويذكرون أجلكم الله البعر ويذكرون الخيم ويذكرون القتول ويذكرون الجواري ويذكرون الهوادج ويذكرون الحيوانات كالأسود والنمور والخنازير ويذكرون الفأر ويذكرون العادات التي كانت سارية في المجتمع. فقلنا إن الشعر كان تصويرا للواقع، وكانت استخدموا التشبيه واستخدموا الكنايات. فمثلا امرؤ القيس حينما يصف امرأة يقول نؤوم الضحى لم تنتطق عن تفضلي. ما معنى نؤوم الضحى؟ يعني مرفهة يقوم عليها خدم، لم تنتطق عن تفضلي، لا تلبس الثوب الواحد، لأن من تعمل تلبس الثوب الواحد حتى تكون مرتاحة بالشغل.
نوم ويضحي فتيت المسك فوق فراشها. وهذه الأوصاف قد تكون مكررة في أشعارهم، قد تكون مكررة في أشعارهم. فاستخدموا قلنا الكنايات، يعني هذه كناية، واستخدموا الاستعارات، واستخدموا ما كانوا يرونه جميلا، وقد أبدعوا فيه، برغم أن الكثيرين قد يقولون خصوصا من تأثروا بالدراسات الغربية يقولون ليس فيه الجمال وإنما هو شعر مبهم. الجاهلي؟ إيه، بعضهم يعني عباس محمود العقاد يقول لك شنو ما بيفهم. إيه، الحاصل كل واحد ورأيه، لكنه الصراحة عندما يقرأ الشعر ومن مظانه وكيف شرح ستجد أنك أمام شعر غض، تراه صلبا يعني يعور ألفاظه لكنه غض رائع. هذا إحساسي أنا يعني من أقرأ وأشوف وكيف أنه يربط الصورة ويقربها من أبسط الأشياء إلى الذهن. وقلنا اعتنوا بالغزل، يعني أحيانا يعني عندهم الشعر الماجن قليل موجود، مو موجود، قصيدة المتجردة يصلها مو فوق الجو، لكنه أغلب شعرهم رقيق على رغم بداوته وصادق. وذكروا في أشعارهم قلنا كل ما يتعلق بحياتهم من نخوة وكرم وغيره. ومشهور بيت عنترة وأغض طرفي إن بدت لي جارتي حتى يواري جارتي مأواها. وللشعراء الفرسان خصائص بادية في شعرهم ليست في لدى غيرهم. يعني عنترة يقول يخبرك من شهد الوقيعة أنني أغشى الوغى وأعف عند المغنم، عكس البرلماني يعني أغشى الوغى وأطعن وعقاب، لكن عند الغنائم أجر نفسي لأن أنا مو يمي. إيه، ففيه كثير من الأشياء الجميلة، وفيه أشياء تشيب الرأس أحيانا يعني من يعني أكو أشياء يعني داعرة، أكو أشياء يعني عنيفة، لكن على العموم الشعر كان يمثل الحياة العربية في العصر الجاهلي، وعد الأساس لما بعده، لأنه المادة اللغوية الأساس هي فيه، والشواهد النحوية أخذت منه. وقلنا فيما سبق أن الشعر الذي يستشهد به يصل بالسنوات إلى 150 هجرية. أختم ولا أطيق أختم بأبيات من قصيدة امرؤ القيس، وشكرا لاستماعكم. يقول: قفا نبكي من ذكرى حبيب ومنزلي بسقط اللوى بين الدخول، فحوملي فتوضح فالمقرات لم يعفو رسمها. ليش ما اندرست؟ لما نسجتها من جنوب وشمالي، يعني تدم ريح الشمال فتأتي ريح الجنوب فتعريها، فلم ما زالت باقية، لأن ريحا تطم آثارها وريحا أخرى تظهر هذه الآثار. ترى بعر الأرآم في عرصاتها وقيعانها كأنه حب فلفل وقوفا بها، صحبي علي مطيهم. عندما كنت أنا موجود كان أصحابي يقفون وعلى مطيهم على خيولهم أو نوقهم يقولون: لا تهلك أسا وتجملي، فإن الحنين الذي فيك هو كدأبك من أم الحويرث قبلها وجارتها أم الرباب بمأسلي، وإن شفائي عبرة مهراقة أو إن سفحتها، وهل عند رسم دارس من معولي، ألا رب يوم لك منهن صالح ولا سيما يوم بدارة جلجل. هذا من جاي يسبحون واخذ هدومهم. وبعدين
ويوم عقرت للعذار مطيتي فيا عجبا من كورها المتحمل، لأنه ظلوا بالماء وقال لهم إلا تطلعون، غابت وجهوا بعدين طلعوا اضطروا. عرف الناس انه اكبر شيء. اي نعم اي نعم، هذا يفتخرون هم. وبعدين اضطروا وجلل وجاعوا وذبح لهم الناقة وشالوا هم حمول الناقة، يعني ما ظلت ناقة غير يشيلون القتاد. اي اكله. فظل العذارى يرتمين بلحمها وشحم كهداب الدمقس المفتل، مثل الخمر مال الزوالي. الدمقس الحرير. ويوم دخلت الخدر عنيزتي فقالت لك الويلات إنك مرجلي، فقلت لها سيري وأرخي زمامه ولا تحرميني من جناك المعلل. شوف شلون تقول فقبلك حبلى قد طرقت ومرضع فألهيتها عني تمائم محولي. هي يوصف نفسه أنه محبوب من قبل الناس، حتى الحبلى والمرضع تداري بشق ابنها من خلفها وشق وتحتي شقها لم يحاول. هذاك يبكي تروح الداري وهي جوايه إلى آخره. شكرا لاستماعكم وجزاكم الله خيرا، وأرجو أني لم أكن ثقيلا عليكم.